السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي الأعزاء، أهلا وسهلا بحضراتكم جميعا وحلقة جديدة من قناتكم المفضلة أحمد مدرسة. قبل أي كلام زي ما احنا متعودين، وقبل أي حاجة عايزك تنزل تشترك في القناة، وعايزك تفعل زر الجرس، وعايزك توصل الفيديو لأكبر عدد من اللايكات. مش طالب طلبات كتير، بس إن شاء الله أنا متأكد واثق إن حضراتكم هتعملوها. طيب، نسمي الله كده ونصلي على سيدنا النبي عليه افضل الصلاه والسلام، وندعي الموتانا جميعا بالرحمه، وندعي لاحمد رفعت ربنا يقوم بالسلامه ويشفي كل مريض. امين يا رب العالمين. مفيش احسن من ان انت تبقى داخل على توقف دولي ووجع قلب ووجع دماغ، ولاعيبه هتتصاب لا قدر الله بعيد الشر يعني، ولاعيبه تانية انت مش عارف لها دنيا من اخره بقى، وجت بقى توقف دولي وده ما بيلعبش، وقصص كبيره كده. بتبص تلاقي فريقك متصدر الليج بفرق 10 نقط عن المركز الثاني، وتلاقي الخصم المباشر ليك هو كمان عنده ماتش النهارده في منتهى الصعوبه مع اتلتيكو مدريد في الواندا متروبوليتانو. وامبارح جيرونا، ما علينا نسيبك من جيرونا، مش قصتنا دلوقتي، بس القصه دلوقتي كلها تكمن في ان انت خلاص انت متصدر الليجا وبتقرب واحده واحده، والفريق كله بقى على اتم من الاستعداد. الفريق كله بيديك اريحيه ان انت عندك ماتش مهم في دوري الابطال، فانت الفريق كله هيبقى واقف على رجليه. بتلاقي امبارح فينيسيوس بيتعامل مع ضغط الجمهور بكل اريحيه وبكل برود وبكل لا مبالاه. اي نعم، انا مش عاجبني قصه فينيسيوس ان هو كل لما بيجيب هدف او كل لما بيسجل هدف بيروح يتخانق مع الجمهور، او بيروح يفضل يشاور على التيشيرت بتاعه وعلى اللوجو بتاع ريال مدريد. كده كده الجمهور اصلا، ان جبت الحق بصراحه، كده كده الجمهور غصب عنه هو لازم يتفاعل مع فينيسيوس واللي بيعمله فينيسيوس بالعنصريه، كلام في شتيمه. يعني انت دلوقتي انت جاي لي ارضي وجاي لي ملعبي، فانا شايفك بتسجل اهداف وبتحتفل وبتيجي بتضايقني، فانا هتعامل معاك ازاي؟ لازم اتعامل معاك بقله ادب واديك فوق دماغك واللي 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 واللي. وجماهير اوساسونا مش هي الجماهير اللي عملت ضغط قوي زي ما جمهور فالنسيا عامل السنه اللي فاتت والسنه دي قدام فينيسيوس. فانت لازم يعني تهدى شويه عن فينيسيوس، مش لازم الاحتفالات اللي زياده عن اللزوم. يعني عند جماهير الخصم وعند جماهير اللي انت بتروح تلعبها لازم تهدى كده على حالك، لازم كده يبقى عندك مخك يبقى بقى تبقى مدرك شويه، وعندك نضج، عندك نضج، لان انت بتتاثر بشكل كبير جدا كفينيسيوس. فدي نقطه ان انت رايح عند السيتي. طيب ان الجماهير بتاعت السيتي او جماهير انجلترا مش عايزهم يستغلوا نقطه الضعف اللي انت لحد الان ما قوتهاش بنسبه 100%، او هي لسه مستمره عند فينيسيوس نقطه الضعف دي في حته الجمهور والعنصريه. يعني هو لسه ما تخلصش منها، لسه هو شغال فيها. فانت هتروح عند السيتي تجيب جون، اذا كده سجلنا اهداف يعني وربنا كرمنا فتجيب جول فتحتفل قدامهم، فالوضع هيبقى عامل ايه؟ مفيش جمهور هيقبل على نفسه اصلا في وسط ما هو متضايق وفي وسط ما هو مخنوق. غلطه لاعب او غلطه مدافع امبارح فينيسيوس يعرف يستغلها ويروح بانفراد على الجول ويعرف يسجل جول. فمفيش جمهور هيعرف يتحمل اللي فينيسيوس بيعمله ده كله. انا عايز اتكلم في 3 نقط مهمين جدا جدا جدا. اولهم هو فالفيردي. انت بتشوف حاليا فالفيردي مكنه حرفيا، ما هو عباره الا عن مكنه ماشيه في الملعب او بتجري في الملعب، مغطي كل الركن في الملعب. فالفيردي امبارح استخدمه انشيلوتي كجزء مع ابراهيم دياز اللي هو يغطوا غياب بلينجهام. بتشوف فالفيردي بيخش نقطه الجزاء بتاعه بوساسونا وبيصنع هدف لكارفخال، اللي بالمناسبه بيعمل موسم حرفيا مفيش باك يمين في العالم حاليا زيه زي كارفخال. دور لي، انا عايزك تنط في الارض تطلع لي لعيبه في الباك رايت، مش هتلاقي زي كارفخال. كارفخال تحس ان هو خلاص بقى متشبع، تحس ان هو خلاص بقى حاسس بشرط القياده اللي بتبقى على ايده بادئ بقى الماتشات، حاسس ان هو خلاص بقى ادرج ان هو خلاص كابتن الفريق، ان الفريق فعلا محتاج لشخصيه قويه في الملعب زي كارفخال. الغلطات الساذجه اللي كانت بتحصل السنه اللي فاتت او السنه اللي قبلها ما بقتش موجوده في كارفخال. كارفخال موجود، كارفخال لحد الان هو مساهم في 4 اهداف. السنين اللي فاتت بتاعت كارفخال كلها مساهم في 5 اهداف. فتخيل التحول اللي عمله كارفخال، فخلاك او خلانا ان احنا نقول ان احنا لا خلاص احنا ننسى بقى قصه الباك رايت اللي احنا كنا عمالين نطالب بيها من السنه اللي فاتت،
ولازم باك رايت. كارفخال مش احسن حاجه، كارفخال مش واقف على رجله، كارفخال. فلا، هو كان ساك كل ده يعني هو لما بقى يغيب ماتش بقيت انت مطالب او تطالب بوجود كارفخال في الملعب يسد لك الحته بتاعت اليمين دي خالص ويقفل لك عليها ويشيل لك الصداع اللي كان عندك من السنه اللي فاتت. لان انا كنت متطلباتي من السنه اللي فاتت مع قلبين الدفاع او ان انت كنت تجيب مدافع ومهاجم لازم باك رايت، لازم تفكر في باك رايت. حتى الباك رايت بتاع بايرن ليفركوزن اللي ريال مدريد داخل فيه حاليا وبيفكر فيه، ما اعتقدش انها هتبقى مستمره معاهم الموسم الجاي. والله عرفوا يتعاقدوا معاه كان بها، ما عرفوش او ما حطوهوش في الحسبان لان هيبقى في تركيز كامل على ديفيز وعلى مبابي. فحته ان انت تجيب باك الرايت بتاع بايرن ليفركوزن وعندك كارفخال او ما جبتوش وكارفخال مكمل معاك بالشرط على نفس الاداء ده وفاسكيز يسند معاه، هتبقى مرضيه ومتعشيه حرفيا. لكن انا ما اجيبش واحد اقل من كارفخال، ما اجيبش واحد اقل من اللي كارفخال بيعمله في الموسم ده. يعني درجه الاحساس بالمسؤوليه تخليه امبارح ينط جوه منطقه الجزاء بتاعت اوساسونا ويسجل هدف بالجمال ده، في ظل ان ده مش مكانه اصلا، مش مكانه. بس هو قال لك انا هروح هنا وتيجي زي ما تيجي، وجت معاه ولبس الجول. فالفيردي عامل مجهود بدني في الملعب روعه. فالفيردي بيخطي كل شبر في الملعب من ناحيه الباك رايت اللي هي الحته اللي هي بتبقى ورا بلينجهام، من ناحيه الباك رايت اللي بيغطي فيها كارفخال. امبارح كان بيقدم ادوار هجوميه في غياب بلينجهام مع ابراهيم دياز والدنيا كانت ماشيه وزي الفل. ابراهيم دياز ماتش ورا ماتش بيثبت ان هو فعلا موهبه جباره، موهبه تستحق التواجد اساسي في ماتشات ريال مدريد، موهبه تستحق انها تلعب على رودريجو اللي بالمناسبه عيلته طلعت صرحت وقالت لك ان هو مش مبسوط في المكان ده وان ده مش مكانه الاساسي وان عدلته او مكانه الاساسي هو ناحيه فينيسيوس والكلام ده كله. طيب يا سيدي الفاضل، طب ما انا بقى احط ابراهيم دياز في عدلته اللي هي حته الوينج رايت واجيب رودريجو بقى اللي انزله تحت مكان ابراهيم دياز. بس الواد حرفيا في اي حته تلعبه سداد، ما بيقولش لا، ما عندوش مشكله في اي حاجه. الفكره كلها ان هو عايز يدي للفريق وعايز يقول انا اهو، انا موهبه فعلا، انا موجود في الفريق. وهو ما بيبخلش خالص باي حاجه، بالعكس ده هو عنده متطلعات وشايف، يعني انا شايف ان هو عنده احسن من كده، انا هيدينا احسن من كده في ابراهيم دياز. عادي جدا، عادي ان انت بيبقى عندك مواهب كتير وتعرف تستغلها. الفكره انك تعرف تستغل كم المواهب اللي موجوده حاليا عندك في الفريق. انت بتتكلم لسه في مبابي الجاي ولسه في مشكله الله اعلم هتواجهك ان انت هتلاعب مبابي ناحيه الوينج ليفت ولا هتلعبه مهاجم، وعندك فينيسيوس في الوينج ليفت وعندك الواد اندريك هو كمان عايز يجي يلعب. فانت محتاج وابراهيم دياز واردا جولر اللي احنا جايين له كمان شويه ومش عارفين قصته ايه ورايحين فين، رايح بينا بيه على فين والقصص الكتيره دي كلها. فانت عندك لازم تدير المواهب دي كلها بشكل كبير. انت عندك كم كبير من المواهب، فلازم يا عم انشيلوتي ان انت تحافظ على كل ده. مش لازم كل ده يطلع اعارات مره واحده. انا عندي مثلا ممكن استحمل اردا جولر ده يطلع لي اعاره، ما عنديش مشكله، ما عنديش مشكله ان هو ياخد يعني ضغط ماتشات احسن من كده ويجي لك بعد السنه فايق ورايق. شوف بقى انت ممكن متطلباتك ايه، اذا احتاجته تخليه، اذا ما احتاجتوش او شايف ان هو يعني فرصه يكمل بره ويرجع لك تاني زي ابراهيم دياز لما لعب في ميلان سنتين ورا بعض، فده كله متاح. مش هنقول لا والدنيا تبقى ماشيه معانا زي الفل. انا امبارح ما اتفاجئتش خالص ان هو بيلعب بتشاوميني في حته الدفاع، ما كانش عندي اي مفاجاه عادي، كنت انا متقبل الموضوع. لان انا كنت شايف ناتشو ان هو ناتشو سرحان، ناتشو تايه، ناتشو مش موجود معانا في الدنيا، تحس ان ناتشو في الملعب دماغه سرحه في حته ثانيه. طيب قصه التجديد لناتشو وعلى المستوى ده هتبقى الموضوع ظالم لينا وظالم للجماهير. انا مش هستحمل ناتشو كمان سنه بالتوهان اللي عنده، مش هستحمل ناتشو لما يجي لي اصابه لاي واحد من الثلاثه اللي عندي في الدفاع، مش هستحمله انا بالتوهان اللي عنده. بالعكس ده انا عايز مدافع كمان، اللي انا ألابا انا مش مستحمله، مش مستحمل غلطاته اللي بيكملها لي ناتشو. فانا عايز مدافع جنب روديجير وموليتاو، عايز مدافع ثالث قوي ما يقلش حاجه عن الثلاثه دول. تشاوميني كان بيلعب كل لما بيلعب في قلب الدفاع بيأدي لي بشكل كويس جدا، وكل لما اما بيلعب وناتشو مكان ناتشو بيبقى احسن من ناتشو مليار مره. فاركني ناتشو وخلي لك تشاوميني لحد ما نشوف قصه موليتاو وألابا هترسل لحد فين. اردا جولر امبارح الكره اللي جت في العارضه من نص الملعب منتهى الجمال، حتى انشيلوتي طلع واتكلم عنها وقال لك ان احنا حسبناها هدف والراجل بيتمتع بموهبه وكلام كبير وزي الفل. بس انت بتقول كلام يا عم انشيلوتي وبتعمل عكسه.
يعني انا شفت الواد الماتش اللي فات جاب لك جون رايق، جون رايق تمام. فحضرتك بتقول لي ان هو بيتمتع بموهبه والكلام ده كله، طيب انا ليه ما بدلوش دقايق اكتر في الماتش؟ انا ليه امبارح مثلا وضامن المكسب 3 بعد الجول الثالث، ليه ما بدأش انزله واديله ثقته في نفسه وابص انا عليه اكتر من كده؟ طيب هل يكفي للاعب بيقال عليه انه موهبه جايه وانه مستقبل الفريق والكلام ده كله العبه كل ماتش بتاع 5 7 دقايق؟ ما انت يعني ايه، ما ترمينيش في البحر وتغرقني وترجع. ما هو انت حوار اردا جولر انت محيرني ومحير الدنيا كلها. انت عايز الواد ولا مش عايز الواد؟ طيب انت دلوقتي لو عايز الواد عشان تسوقه او مش عايزه السنه الجايه معاك وشايف ان هو ملوش مكان معاك وعايز تطلعه عار، ما تسوق. ازاي؟ انك تديله دقايق لعب اكتر من كده شويه. ما فيهاش حاجه لما يبقى في ماتش مثلا سهل شويه ابدا بيه الماتش واشوفه 65 دقيقه احكم عليه ولا 70 دقيقه احكم عليه. لكن القصه بتاعت كل ماتش اخر 5 ولا 7 دقايق في الماتش دولت والواد حتى ما بيلحقش يعمل لي باص على بعض، فالموضوع بصراحه مغزي جدا بالنسبه لي، مغزي. ومش عارف انشيلوتي ليه مش بيدي فرصه للواد ويخلينا نتفرج عليه ونستمتع بيه، لان الواد موهبه كبيره جدا. لمسته للكره بتقول كده، لمسته للكره بتقول ان احنا معانا موهبه كبيره. فانا اتمنى ان هو يتدارك الموضوع، واتمنى ان انشيلوتي يدي فرصه للواد ويخليه يلعب دقائق اكتر من كده بحيث ان هو يحكم عليه وان احنا نحكم عليه كمان. مبروك لكل جماهير ريال مدريد صداره الدوري والدخول بعد والدخول توقف الدوري، وانت حضرتك او احنا حضراتنا متصدرين الدوري بفرق 10 نقط عن اقرب منافس لينا. في انتظار النهارده ان شاء الله ماتش برشلونه واتلتيكو مدريد، ان شاء الله يخلص الاثنين يولعوا في قلب بعض، ما علينا يعني. حلو حلو. لو وصل لك الفيديو ما تنساش تدعمني باشتراكك في القناه وتفعيل زر الجرس ليصلك كل ما هو جديد. عايزين نوصل الفيديو لاكثر عدد من اللايكات بحيث ان هو يعني يوصل لاكبر عدد من الناس. استنى دعمك ليا باشتراكك في القناه وانك تضغط اللايك بتاعك يا باقي قرايه. ان شاء الله نتقابل في فيديوهات جايه كتير وحضراتكم بالف خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.